السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله فيديو سريع وبسيط نعمل فيه حاجة كده تتداخل وسط فيديوهات المفرش، من باب التغيير، وان احنا ناخد حاجة بسيطة للناس اللي بتحب تعمل حاجات صغيرة مش متابعة مثلا المفرش، ما يبقاش متأخرين عليها في ان احنا نعمل حاجة جديدة. هنعمل الفراشات الصغيرة دي. طبعا حجم الفراشات برضو بيختلف حسب استخدام ابرة مقاس كام ونوع الخيط، والكلام ده كله هو اللي بيأثر حجم الفراشة هيبقى ازاي. هنا هي نفس الفراشة، نفس اللي معمولين من التانيين، بس الفرق ان انا دخلت في شغلها خرز، واستخدمت هنا خيط سميك، الجزء اللون الاولاني الجزء الداخلي للفراشة، فبرضو ده خلى شكلها مختلف شوية. In today's tutorial we're going to work this easy and simple 3D butterfly. It's nice because it can stand on a table, or you can use it for decoration. I hope this was oh, it doesn't show here. It can stand by itself. Okay, and the size depends on the size of hook you're going to use. I'm going to use two colors for this butterfly. هنبدأ إن شاء الله بالجزء طبعا الداخلي. هي يعني فكرتها عبارة عن وردة من 8 بتلات أو 8 petals، وصف تاني بنكمله برضو نفس ال8 دول، هي من صفين بس، وبنتني الفراشة نصين، فبتكون لي مش الفراشة أسفل الوردة، فبتكون لي شكل الفراشة. The idea of working this butterfly is we're doing an 8 petals flower and then folding it in half so it gives us this butterfly shape. هنعمل عقدة بداية. أنا هنا يعتبر معايا إبرة إلى حد ما كبيرة، هي 3.75 يعني 4 إلا ربع، قرب ال4 يعني. هعمل 8 سلاسل. I'm using a 3.75 millimeter hook, and I will start with a slip knot and chaining it. I'm making it a little bit bigger so that it can be easy on the video to be shown. Okay, the work 1 2 3 4 5 6 7 8, and then close or join the 8 chains to form a ring. هنقفل ال8 سلاسل بمنزلقة عشان نكون الحلقة اللي هنشتغل فيها. هنشتغل ايه؟ هنعمل عمودين بلفة وبعدين سلسلتين، عمودين بلفة سلسلتين، بس طبعا هرتفع 3 سلاسل الاول عشان يكونوا لي اول عمود عندي، وبعدين اعمل عمود تاني جنبه، يبقى دي كده اول مجموعة. هكرر العمودين سلسلتين 8 مرات. تمام. I'm going to repeat 2 DC 2 chains 8 times in the ring, and of course I start with 3 chains to act as my first DC. Here I finished one group. I'm working my second group of 2 DC stitches. Make sure you have enough yarn all the time. Okay, here the second of the second group, and then 2 chains. هكمل بالطريقة دي، مفيش اي اختلاف. هعمل عمودين بلفة وبعديهم سلسلتين، عمودين بلفة سلسلتين. كام مرة التكرار ده؟ هيكونوا 8. كده انا عملت 3. هكمل ال5 الباقيين وارجع لكم عشان نبدأ نشتغل الدور التاني. طيب انا هنا خلصت ال8 مجموعات من العمودين وبعدين سلسلتين، كررنا قلنا الكلام ده 8 مرات، وهبدأ اغير اللون. هنا انا وصلت لنهاية الراوند بسلسلتين، فهدخل اقفله ازاي؟ بغرزة منزلقة في العمود الاول. Here I finished the first round of 8 groups. Each group consists of 2 DC and followed by 2 chains,
and here I'm going to change the color, so I'm going to join to end the round with a slip stitch into the first DC, which is the first 3 chains. I'm going to work a slip stitch into the third chain of the 3 chains and grab my other color I'm going to use for the second round this way to work my slip stitch. And I'm going to reach for my first chain 2 space. I will slip stitch into the first DC here that I have, and then slip stitch into the space. هوصل للفراغ بان انا هعمل غرزة منزلقة في العمود اللي جنبي على طول. انا هنا جاي فوق العمود طبعا الاول، ده العمود التاني من المجموعة الاولى، وهدخل في الفراغ واعمل منزلقة، وبعدين ارتفع ب3 سلاسل، دول هيمثلوا لي العمود الاول، وبعدين هعمل كمان 5 عواميد في الفراغ ده. I work 3 chains and then which is going to also act as my first DC, and work 5 more DC stitches. 1 2 3 4, okay, 5 and 6. I'm going to work 5. I'm counting 1 to 6 because I also counted the first 3 chains, so 1 2 3 4 5 and number 6. okay, into the same space. انا بشتغل 6 عواميد بلفة في نفس الفراغ اللي متكون من سلسلتين، وبعدين هدخل بين العمودين اعمل غرزة حشو او ممكن منزلق، يعني زي ما انتوا حابين الشكل يكون. ممكن تدخلوا تعملوها حشو او منزلقة، اظن الاتنين هيكونوا قريبين من بعض. انا بفضل ان انا اعملها غرزة منزلقة، تمام. وبعدين هرجع ادخل في الفراغ اللي بعده عشان اعمل 6 عواميد بلفة، واعيد الراوند بنفس الطريقة. كل فراغ فيه سلسلتين هشتغل فيه عمودين، قصدي 6 مع اسفة، وبعدين هعمل غرزة منزلقة، تمام. هخلص الراوند بالطريقة دي. I'll finish the round the same way. Each chain 2 space I'll work 6 DC stitches, and between the following 2 DCs I'm going to place 1 slip stitch. Okay, I'll finish the round and come back to you. طيب انا هنا وصلت لنهاية الراوند التاني، وهقفله مع تغيير اللون عشان انا حابة اعمل راوند اخير بس اللون اللي بيلمع معايا. اعمل غرز حشو في كل غرزة في الدور اللي فات. لو حابين تقفلوا الشغل على كده برضو مفيش مشكلة. If you want to end your work only with those 2 rounds, that would work fine too, but I'm going to just add 1 more round of single crochet stitches all around my petals. If you want to end it at this stage, you are going to just fold it in half and do the last step, the one that I'm going to do after finishing. So this is how your butterfly will look like if you choose to end it. And of course there is something that we are going to do to keep it in place. Just let me finish the 3rd round. انا هنا هعمل دور تالت، انتوا مخيرين يا تعملوه او مش تعملوه حسب ما انتوا حابين. انا هعمله بس باللون اللي هو اللي بيلمع. عملت منزلقة في اخر سبيس بين 2 عواميد اللي انا ابتديت عندهم، وهرتفع بسلسلة، وبعدين هدخل في كل غرزة هتقابلني من بداية من اول عمود في المجموعة الاولى، واعمل غرزة حشو. في كل غرزة هعمل غرزة حشو واحدة، تمام كده. 1 2 3 4 5 6، وتنزلوا في اللي هي في النص اللي هي المنزلقة، تعملوا منزلقة، وبعدين ترجعوا تكملوا 6 حشو. 6 single crochet into the 6 DC stitches, and then 1 slip stitch into the slip stitch in between, all around till the end of the 8 petals. هكمل بنفس الطريقة دي وارجع لكم تاني عشان نعمل الخطوة الأخيرة اللي هتقفل لنا
شكل الفراشة وهتكونها لنا. تمام، هخلص الجزء الاخير ده وارجع لكم تاني. طيب انا هنا خلصت خلاص غرز الحشو في الدور الاخير. هبدأ اشتغل 10 سلاسل. I finished this third round of single crochet stitches. I'll start working 10 chains. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. And I'm going to fold this flower in half that way and get my chain to the place where I started. And if you find that your 10 chains are too short to reach the place where you start working the 10 chains, work some more chains until you reach this point on the other side. انا عملت هنا سلاسل وبعدين لفتهم حوالين الفراشة. لما تنيت الفراشة بالنص بتنيها بالنص بحيث يبقى الناحية دي فيه 4 والناحية التانية فيه 4 من البتلات، وعايزة ازود السلاسل بحيث اوصل لاول نقطة انا ابتديت فيها عشان اشبك السلسلة في بدايتها فتمسك لي شكل الفراشة على الشكل اللي انا عايزاه ده، يحول لي بقى الوردة لفراشة. انا كده دخلت في بداية ما اشتغلت سلسلة. يعني تاني هقول احنا هنا انتهينا في مكان من يعني في بوينت من البوينتس اللي هي بين البتلات. ارتفعت ب10 سلاسل ولفتهم لما تنيت الوردة ولفيت 10 السلاسل حوالين الوردة كاملة لحد ما اوصل لبداية المكان اللي انا ابتديت منه ال10 سلاسل. زي ما قلت لكم لو ال10 سلاسل كانوا اقل من اللي انا محتاجاه ازود لحد ما اوصل لبداية ما كنت ابتديت اشتغل عشان اشبك اول ال10 سلاسل في اخرهم او اخرهم في بدايتهم، فيبقى عندي خط هنا اتكون تمام في الوسط لكنه هو جسم الفراشة من النص، ودي الاجنحة بتاعتها. تمام كده. This is how I turn the flower into a butterfly by folding and securing it, looking this shape by working those chains and wrapping them around the whole butterfly and slip stitch into the end of the chains into the beginning of the chains to form this shape. And again, like I told you, it will stand easily. I will finish this by chaining 1 and cutting the yarn, okay, and pulling it, and you will have a tail to weave in. Okay, so this is the last, before the last step. Only one thing is remaining. This tail I'm going to weave in later. For the antenna I'm going to use the thicker colorful yarn that I used, okay, the one that I used for the second row of the butterfly. Okay, this one is of course colorful, so you might find that it's pink here and then a little bit of purple. I'm going to cut a piece, just a little piece like this, and I'm going to make a knot at the beginning of this piece of yarn. أنا هنا قطعت مسافة يعني خيط قصيرة، خدت جزء كده صغير وبعمل في بدايته في نهايته عقدة. هعمل عقدة 2 تبقى مدية
الشكل اللي انا عايزاه. الناحية التانية هعقدها كمان مرة عليها، عشان انا كده بعمل اللي هي بنسميها قرون الاستشعار للفراشة. هقص الخيط الزيادة بعد العقدة، يعني متقصوش قريب قوي قوي عشان ما يفكوش، مع ان في ناس يعني ممكن يقصوهم قريب وبعدين تلزقوا برضو عليهم زي ما قلت لكم قبل كده. لو عملناهم بمانيكير اللي هو الشفاف هيتمسك الخيط، مش هيفك العقدة، مش هتفك معاكم وهتبقى ثابته، يا اما جلوجان، بس انا بفضل المانيكير شفاف عشان يثبت لكم الشغل، مش هيبقى باين زي ما الجلوجان بيدي بيبقى باين وليه حجم كده الشمع نفسه. فهندخل هنا بقى بالقطعة الخيط الفتلة الصغيرة اللي احنا عملناها دي في الجزء اللي هو في الفراشة من فوق من تحت السلسلة. ندخل بالإبرة كده ونسحب الانتنة دي او قرون الاستشعار بتاعة الفراشة ونخليها في النص. لو طويلة قوي ممكن تقصروها، ممكن تعملوها سلاسل لو حابين، بس هي برضو وهي كده بتكون برضو شكلها ظريف. دي كانت فراشة النهاردة. This is how we worked the antenna, and we inserted it from below or underneath the chains which we worked earlier to do the body of the butterfly. So here if you want to do it in chains, it's up to you. Make it harder and make it stand more, that's also fine. I'm trying to, because I made it a little bit long. If it's shorter, it's going to be better. Okay, and this is the butterfly for today. I hope you can work one and show the picture on the Facebook group. And until next video, thank you for watching. Have a great time. ان شاء الله دي كانت فراشتنا للنهارده، وان شاء الله تنفذوها، تلزقوها على اي حاجه انتوا عايزين تزينوا بيها. ممكن تتلزق طبعا على توكه، تتحط على استك او على حاجه بلاستيك مثلا زي كليبس يعني، او للشعر. بتعمل بيها حاجات كتير جدا، ممكن تعمل منهم كذا واحده ويتعلقوا يتعملوا برضو البنوته سلسلة او عقد كده صغير ليها. فافكاركم يعني بقى تنفذوها، ولو حبيتوا تبعتوا الصور طبعا برحب بيها على الجروب. واشوفكم ان شاء الله فيديوهات قادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.